الانبياء والمعصومين والمرسلين وال بيت رسول الله. الرجال، زين، ذول الائمه. كل رجال الله خلقه من طين يخون. كل رجال اذا شوية هيج شعرايه صارت له فرصة يخون، يخون. كل الرياجيل تخون، وكل مرة تخون بسبب الرجال اللي خانها. ما الواحد يطب يقول لي مرتي خاينه، لو ما شايفه من عندك عاجه ما راحت خانتك. مو دفاعا عليها، لا، بس حتى المرة من تخون انت تدفعها للخيانه. لو ما بيك حظ، لو مقصر وياها، لو ما تعطيها حقوقها الزوجيه، لو تقارنها بوحده ثانيه، لو هاملها، لو صاحب عليها، لو عندك شيء ثاني، وبشويه تكبت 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 وتنتقم منك بهذا الشيء. والعين بالعين والسن بالسن. اغلب النسوان اللي يخونن، يخونن بسببكم انتم، لان المرة من تلقى خيالها لا تهش ولا تنش، مثل الساعة تمشي وياه.